مركز تدريب كلاب حسن تحياتي كل الناس اللي مدورين على قناه تدريب كلاب كلاب البحيرة. طبعا راموس احنا بنجرب معاه اول مره يهجم، نشوف الكلب لما بيهجم هيعمل ايه ويخش على المهاجم ازاي والكلام ده. طبعا راموس لسه يا جماعه 3 شهور و20 يوم ولا حاجه، يعني مش حاجه في سنه، بس مع الفتره اللي كان بيقعد فيها في وسط كلاب التدريب الكلب لقط بسرعه، بدا يتحرك، بدا يبقى فيه هجوم، بدا الحاجات دي كلها. تعالوا كده نشوف راموس الهجوم بتاعه ويا رب يعجبكم. طبعا راموس ده بتاعنا ما اتباعش خالص ولا باذن الله ممكن ما نروحوش. فتعالوا كده نشوف راموس الكلب اللي هيطلع فيه حركه طبعا يا جماعه ده راموس جربناه دلوقتي لما جينا ورثناه. كلب بسم الله ما شاء الله ما بيخافش من الكرباج، ما بيخافش من حاجه، قلبه جامد خالص. طبعا ده بتاعنا يعني هيطلع ايه؟ استحاله ان هو يطلع حاجه فشتك يعني. بسم الله ما شاء الله ربنا يبارك لنا فيه يا رب. وراموس هجومه بيدل على شراسته باذن الله المقبله اللي هتحصل معاه. الكلب ما بيفرقش معاه كرباج، ما بيفرقش معاه حاجه زي كده. طبعا ده ابن ليتو يا جماعه، اكيد كلكم عارفين ليتو، فما بيرجعش ورا باذن الله يعني، ما بيخافش. الكلب ده كل ما بيكبر كل ما بيحلو، كل ما مواصفاته بتبان. كلب جميل جدا، كلب عنده شخصيه، كلب ما بيخافش من اي حاجه. لسه بقى هنبدا ان احنا نخليه يمسك القماشه، يخش بعد كده على الدراع، يلبس بعد كده الكمامه، بس طبعا مفيش كمامه هتجيب البوز ده يعني، لسه عايز كمامه نفصلها له على مقاسه. طبعا شفنا راموس كده وشفنا بعد فتره اسبوع او اسبوعين من الوقفه في وسط الكلاب في الشراسه الكلب حصل معاه ايه وبقى ما بيخافش، بقى ما بيهبش. وده بقى التدريب الصحيح من اول حياه الكلب، من اول مبدا ليه. الكلب مفيش خوف، مفيش رهبه من اللي قدامه. طبعا انا حاسس ان شكلكم كده حابين ان انتم تشوفوا حلقه، معلش احنا مش مركبين المايك علشان طبعا التنطيط هنا ما ينفعش مايك معانا. عايزين، انا حاسس انكم كده حابين ان انتم تشوفوا معاه كمان مره راموس كده بيعمل ايه، وبعد كده ننهي الحلقه.